يلا عفيف حبيبي اطلع. ما بطلع، ما بطلع، بعد ما يطلع اخر واحد بدقيقتين بطلع، بعدين لا تخافوا اذا في شي حدا تصفر لكم. لك ما في حدا، اطلع حبيبي. ما بطلع. لك اطلع. ما بطلع. على كل رح اشوف لك انا. يا دورية يا شرطة يا مكافحة، دورية، في حدا؟ ما في حدا. عفيف ما في حدا، أنا تأكدت. شو بالظاهر كفوا المراقبة؟ لك إيه كفوها، أنا دبرتهم. اطلع. متأكدة؟ متأكدة، اطلع حبيبي يلا. لكان خليكم هون، أنا بطلع بالأول. ماشي اطلع. الله معكن، الله يسهل لكن، مع السلامة. يلا روحوا فضوا البيت للبرا، اوان اوان بسرعة، كل شيء في غراض ولا برا، اوان اوان. أكل هوا خوزقته.